Non، هذاك السيد راه خدام، راه مرارا كيهاجم الاخ كريم. قديم قديم. كيهاجم الاخ كريم، كيهاجم الحراك، كيهاجم ناصر الزفزافي، ويعني وكيهاجم كل ما هو متعلق بالريف، ويعني عنده جذور وعنده اتصال وعنده تواصل وعنده خيوطه مع القنصليات ومع الاجهزه. خويا احمد، غير اسمح لي نفتح لك واحد القوس. لا. الطبيعة ديال هذا السيد اللي دار منه الاخ كريم الشكايه. لا، ملي ذكرتي القنصليه، راه ماشي هضره اللي كتقول باللي ما عندوش التواصل مع القنصليه. واحد الخطرة في 2021 تعرضنا للهجوم هنا القنصليه. خويا احمد، شنو دار هذا البلطاجي هذا؟ هز الورد، مشى تضامن مع القنصليه، مع العلم حنا اللي تعرضنا للهجوم. مشى لداخل القنصليه، عطى لهم لا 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 الورود. يعني كنهضروا على واحد السيد، انا كنستعمل واحد المصطلح ديال ال branché. هاد السيد خدام، هاد السيد راه انسان مدرب، يعني كنهضروا على واحد مدرب عنده يعني اتصالات وعنده تواصل وربما مستافد، و100% راه مستافد من. اذا غير باش تعرفوا بان راه فين ما كاين شي تكتلات الريافه كيكون الاستهداف من طرف المخابرات الخارجيه، سواء ديال l'ATGID ولا ديال DST، راه كيستهدفوا الريافه بكثره. كما قلتي عامل، دابا هذاك السيد اللي ذكرتي باللي تشبر في المطار، 6000 dossier اللي تشبر عنده، كان كيخدم في البيرو ديال مكافحة الإرهاب والتطرف. صنت مزيان اخويا احمد، هو قبل كان مترجم. هاد اللي تشبر، يعني هادو شبكه. السميه. يعني اخويا احمد، هاد السيد اللي قلتي، حنايا ملي تعرضنا لهذاك الهجوم والاخر، شوف يمكن عندي هنا الفيديو خويا احمد. ها. Pouvoir marocain! Pouvoir assassin! Pouvoir marocain, pouvoir assassin, pouvoir marocain, pouvoir assassin. واحد المرة غير في برلين، ملي نزلنا هذاك ال drapeau ديال ليوطي من السفارة ديال برلين، ها البلطاجي كيتمشى، ها زعما اقصى بلطاجي قعد. Marrakech خاندا. جاي من القنصليه. بلوتايا هاندا. لا، لا يصور، لا مش في التليفون، لا مش كاغيني. شوف شوف هذا، شوف من عاد تزدت مونيستا شتوارك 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 شتوارك. لا، ولكن هو كاغي، هو كاغي. شوف هذا ما تلاحظ والدين. sur فيديو live ناس عايشه يماكم. عند الباب ديال القنصليه موجدين موجدين، ركز مليح في الفيديو. القوم يتما القوم جوعية انت زداني هاي هاي هاي. لا لا، خلي خلي. راجل راجل، هو الحقا تجيب من القاع، هو الحقا تجيب من القاع. راجل. وبديت عوشك السيولة كاين السيول. راجل، راه عيط عيط. عندك النمرة ديالو؟ عاش الريف. القوم يتما، عيط عيط البوليس، عيط. صوري صوري. أوه. عيط البوليس، عيط. كانت كيما يا راجل راجل راجل، كيما كيسقفوا frontière، راجل راجل. راجل. انا صاحبي الشمويه هذا صاحبي، شوف. راجل راجل. شوف اصاحبي. راجل. غنيتي انا صاحبي كوكوري كريم زمو غاسكين كاع. وا لا لا، معليش، ام حسن. حب. صاحبي، terroriste terroriste، والله الا terroriste كان صاحبي. ها قوم يا مخ واش كنتهجم الخانة؟ الاخ كريم. وقع هذا الشيء، عيطنا للبوليس. دابا ملي جا شبرني، انا كنت المستهدف اخويا احمد، المستهدف وهو انا كريم. هذا كان هو حارس ديال خدام تما هو. دابا هذا الاخ احمد هو كان خدام عندهم، شتا راه خرجوا من القنصليه، من بعد دخلوا القنصليه. شوف سبحان الله اخويا احمد، جا عندي هناك شبرني هاك، ما بغيتش نرمي الكاميرا، هو شبرني هاك، كيجرني هكا، كان بغى يجرني القنصليه. كانوا واحد اخرين شي خمسة بيهم ياك. انا شبرت الكاميرا خويا احمد. علاش شبرت الكاميرا؟ باش نوثق هذاك الشيء، لحقاش انا الوحيد اللي كنت كنصور، دا مني والو، صورت كل شيء ووثقت هذاك الشيء، الحمد لله. صافي جاو البوليس، وريتهم هذاك الشيء والاخر، اخرها جراو على هذيك الحراس، ردوها عند الحراس، راه هادو اللي داروا اللي داروا اللي داروا. المهم شوهناهم. الوقيته ملي شافوا ال live جاو العدد ديال الريافه في هذاك الوقيته، ما رضاوش وياضين يثمثن غير فين، ما رضاوش جاو تما. شكون جا اخويا احمد؟ شكون جا؟ هاد البلطاجي، هاد الزنديق جا كيتشفى فينا، الانفصاليين ولاد الكلاب تطياح. دخل داخل عند القنصليه، جاب لهم الورد. ديالهم اصاحبي. هذا اخويا احمد اللي ديالهم، واحد ديالهم هذاك راه خدام. ها الله يرحم الوالدين. حنا تعرضنا بزاف للمضايقات من طرف هاد البلطجيه. دابا هو المخزن ما غاديش يجي. دابا هادو اللي ملي تعرضنا لهاد الهجوم، ملي درنا الشكايات اخويا احمد، لحقاش عندنا فيديو موثق، ما تقدرش تنكر والو، ما تقدر. عندنا الحجاج باللي تعرضنا للهجوم، باللي هادوك اللي خرجوا عندنا خرجوا من القنصليه، من بعد دخلوا لداخل القنصليه، موثق لك. السبب جراو على جوج السيكوريتيات، هما اللي داروا هذاك الشيء.